على بركة الله ندوزو دابا on passe à la deuxième partie. شفنا l'introduction دابا la constitution et le principe de fonctionnement de transformateur مناش كيتكون et comment il fonctionne. Alors كيف ما قلنا هذا كيتسمى هاد لو طور فيرومagnétique c'est un circuit magnétique وهذا bien sûr عندي هنا un bobinage primaire في un certain nombre de spires هاد اللفات هادو بحال مثلا دابا انا عندي 1 2 3 يعني ان 1 ايكال 3 في هاد ليكزومبل هنا عندي جوج لفات عندي 1 2 دونك ان 2 ايكال 2 سبير دونك ان 1 لو نومبر دو سبير بريمير ان 2 لو نومبر دو سبير سكوندير اش كيتسمى هذا قلنا كيتسمى لو سيركو ماغنيتيك قلنا لو رول ديالو شنو هو كاناليزي لو فلو الكترومagnétique ou bien acheminer le flux électromagnétique. دونك مناش كيتكون لو ترانسفورماتور ثلاثه الحوايج بوبيناج بريمير بوبيناج سكوندير سيركوي ماغنيتيك كيكون فويتي هذا لو سيركوي ماغنيتيك كيكون فويتي بحال شي ميل فوي لا فين كتلقى بزاف كيكون فويتي مقسم علاش pour diminuer les pertes et en particulier les pertes fer وبالضبط les pertes par courant Foucault les pertes par courant Foucault donc le feuilletage باش ما ندخلش في لو ديتاي circuit magnétique feuilleté donc automatiquement pour diminuer les pertes fer les pertes fer راه فيهم جوج انواع كاين فيهم جوج الانواع كاين les pertes fer par hystérésis ou les pertes fer par courant Foucault. Les pertes fer par courant de Foucault هما اللي كنستهدفوهم اللي كيكون لو ترانسفورماتور le circuit magnétique ديالو feuilleté. Donc qui dit perte fer غينزلو dit augmentation ديال لو روندومون ديال الترانسفورماتور حيت لو ترانسفورماتور عنده ان روندومون علاش حيت هو سي ان سيستيم il absorbe une puissance au primaire P1 ou il me dérive وكيعطيني une puissance P2 في secondaire. Le rendement général هو P2 على P1 la puissance au secondaire elle a la puissance au primaire la puissance au primaire هي P absorbé ou la puissance au secondaire هي P utile يعني P1 هي P absorbé ou P2 هي P utile هادشي غنشوفوه في البيلون دو puissance صافي نحيدو دابا الريزو من هنايا صافي عندنا ما نديرو به ونحيدو بيان سور لا شارج من هنايا وندوزو ثانيا constitution et principe de fonctionnement. الوغ شوفوا معايا شنو كيوقع هنا ملي كنشد البريمير ديالي وكونكونيكتي مع الريزو ها لو ريزو ديالي غنعاود نحتاجو ها هو لو ريزو ديالي فاز نوتر وهنا عندي لا شارج نعطيكم البرينسيپ دو فونكسيونمون فيت في لان سي ان ريزومي هذا في المراجعه الشامله ريزومي اللي بغى لو ديتاي يرجع لي شابيتر دونك هنا عندي لا شارج مونوفازي يعني امبيدونس كومبلكس شوف هاد لا طونسيون اللي كيكون او بور دو لا شارج عنده واحد السميه كيتسمى اي دو نومينال كومبلكس ولو كورون علاش حيت هذا هو السكوندير هذا السكوندير وهذا البريمير دونك لي طونسيون اللي غيكونوا هنا غيكون عندي طونسيون سكوندير كورون سكوندير وهنا طونسيون بريمير كورون بريمير ها هذا هو البريمير دونك هذا غيتسمى هاد لا طونسيون هذا غتسمى يو ان نومينال شوف راه الا كتبت لك يو ان نومينال راه بحال كتبت لك يو ان راه الا لقيتي يو ان بلا ديك ان راه كتعني يو ان نومينال شنو هما لي غروندور نومينو un grandeur nominal ce sont les grandeurs اللي كنلقاو في لا بلاك سينياليتيك ملي كتشري شي ريسيبتور ملي كتشري شي جهاز كتلقى فيه واحد لا بلاك سينياليتيك هادوك لي غروندور اللي كتلقى ce sont des grandeurs nominaux شنو هما لي غروندور نومينو ce sont les grandeurs imposées par le constructeur السيد اللي صاوب داك السيستم قال لك هذا راه كيخدم بهاد الطونسيون هذيك لا طونسيون نومينال كيقول لك كيخدم بهاد الكورون هذاك الكورون نومينال لي غروندور نومينو كيقول لك الكونستركتور الا خدمتي ليا بهم انا جو غارونتي ان لو سيستيم غيخدم ان فونكسيونمون نورمال سون ايشوفمون اكسيسيف غيخدم عادي كافين ما غيتحرك لك ما والو هذا كيعني بانه الا خدمتيه بدوطخ بارامتر راه il peut travailler ولكن يا اما غيخدم لك وغيخدم عيان ما غيخدمش بالطريقه اللي بغيتي انت او لا غيخدم لك واحد المده قصيره وباي باي داكشي علاش الناس اللي كيصوبوا شي جهاز كيعطيك معاه لا باك سينياليتيك ها باش غتخدم ليا ها الطونسيون نومينال وها الكورون نومينال باش يبقى داكشي غادي مزيان سون ايشوفمون اكسيسيف ديال لو سيستيم دونك يو ان نومينال علاش دابا انا خدام بالكومبلكس حيت انا عندي الالتيرناتيف عقل سمع الالتيرناتيف الكومبلكس سالينا حيت الالتيرناتيف عندي دو بارامتر عندي الفالور افيكاس وعندي الديفازاج لا نوتاسيون الوحيده اللي ممكن تجمع لي ما بين الجوج هي الكومبلكس موديول ارغيومون الموديول هو الفالور افيكاس الارغيومون هو الديفازاج صافي لو كورون اش غيتسمى هذا غيتسمى اي دو نومينال طونسيون سكوندير ا فيد كورون يلاه فاطر كورون سكوندير ا فيد طونسيون سكوندير pardon
courant secondaire nominal, tension secondaire nominale, tension primaire nominale, courant primaire nominal. شوف هنا التونسيون كورون ميم سونس حيت هنا عندنا الريزو عندنا الجينيراتور كونفونسيون جينيراتور اصطلاح مولد خاص الكورون طونسيون يكونوا ميم سونس. هنا اش عندي هنا عندي الريسبتور عندي لا شارج كونفونسيون ريسبتور كونفونسيون ريسبتور الكورون طونسيون خاص يكونوا معاكسين ايدو نومينال معاكسه مع ايدو نومينال. دونك هنا عندي لا شارج دونك كونفونسيون ريسبتور الكورون طونسيون معاكسين. هنا عندي الريزو يعني هنا عندي الريزو يعني عندي الجينيراتور يعني كونفونسيون جينيراتور الكورون طونسيون ميم سونس. دافين شوف هذا غادي هنا والاخر غادي معاه. الوغ اشنو كيوقع شوف معايا لو فلو واحد البارامتر كيتسمى لو فلو كرمز لي بعض الرمز هذا. لو فلو اش كيساوي ليا لو فلو سي اون كونتيتي سكالير سي ان سكالير ماشي فيكتور. شوف سكالير يعني برودوي سكالير. انا غندخل في الديمونستراسيون عاوتاني. دونك جداء سلمي فيكتور سكالير فيكتور كتاك سكالير ريال ملي كنقولوا سكالير عدد حقيقي ريال كونتيتي ماشي فيكتور حيت كاين واحد البرودوي اخر كنديروا ليه بحال هكا هذا كيسمى برودوي فيكتوريال جداء متجهي اما هذا كيتسمى جداء سلمي برودوي سكالير. شنو البرودوي سكالير باغ ديفينيسيون هو الموديل ديال بي فوا الموديل تاع السيكسيون. انا نقول لكم شنو هما هادو في الزاويه الموجهه لونغل اورينتي بي اس لونغل اورينتي راكم قريتوا هذا الشيء هذا فوالا لونغل اورينتي نديروها بحال هكا صافي. شوف حنا بور سامبليفي ليتود غنعتبر بان هاد لونغل هادي ايكالا يعني هاد الزاويه هادي ايكالا زيرو صافي. يعني الفيكتور بي والفيكتور اس سون كولينيير غادي مع بعضياتهم يعني الزاويه اللي بيناتهم شحال كتساوي الثيتا اللي بيناتهم ايكالا زيرو دونك كوز دو زيرو ايكالا 1 يعني هادشي كامل كيساوي ليا واحد هادي غنعتبر قلنا زيرو يعني ils sont collinéaires. فيكتور شون مع الفيكتور سيكسيون ياك السيكسيون ils sont collinéaires يعني الزاويه اللي بيناتهم زيرو يعني ثيتا ايكالا شحال ايكالا زيرو كوز دو ثيتا كوز دو زيرو هو واحد غتبقى ليا شحال لو موديل تاع بي هو بي الموديل تاع اس هو اس. دونك هذا هو لو فلو. دونك لو فلو ياك الا خدينا هاد ليبوتيز ديال انهم كيكونوا كولينيير راه هو لو شون بي فوا لا سيكسيون. لو شون بي شنو لو شون بي هو لو شون مانيتيك كيكون بالتسلا المجال المغناطيسي. شكون اللي كيكريه ليا كيكريه ليا لا بوبين البرانسيب تاع لاندكسيون مانيتيك. الا عندي بوبينه واليمونتيزا بان كورون التيرناتيف كتكري ليا ان شون مانيتيك فاريابل. الا عندي بوبينه هذا لاندكسيون مانيتيك البرانسيب تاع لاندكسيون مانيتيك. الا عندي بوبينه واليمونتيزا بان كورون التيرناتيف il produit il crée un champ كتصاوب ليا ان شون مانيتيك فاريابل. علاش فاريابل حيت لو كورون اللي اليمونتي به التيرناتيف والكورون التيرناتيف راه كيكون حتى هو فاريابل اون فونكسيون دو طون. شنو هي اس هادي هاد اس شناهي هاد اس هي لا سيكسيون تاع البوبيناج. شوف البوبيناج اللفات كيكون دايرين بحال هكاك ولا لا لا سيكسيون هي هاد المساحه هادي لا سيكسيون هادي لا سيكسيون ديال البوبيناج متفقين. هادي لا سيكسيون ديال السبيغ الاولى زائد لا سيكسيون تاع السبيغ الثانيه زائد لا سيكسيون تاع السبيغ الثالثه كتعطيك لا سيكسيون تاع البوبيناج كامل. باش كتكون لا سيكسيون كتكون نورمالمون بالمتر كاري. غير حنايا اون براتيك كنخدموا بالمليمتر لانه ما عنديش شي واش عمركم شي ترانسفورماتور سيكسيون ديالو 1 متر غتكون سيكسيون بدو ترانسفورماتور اللفات ديالو كبار يكون بالمليمتر. حنا وكاين الوحده العالميه هي المتر كاري. لو شون مانيتيك هذا الموديل تاع الفيكتور شون مانيتيك باش كتكون بالتسلا. واش كيكون الفلي كيكون بالويبر عقلوا عليه. دونك لو فلي شنو هو سي كونتيتي هو البرودوي سكالير تاع لو شون بي مع اس. ما باغيش ندخلكم في لو ديتاي هذا سي ان ريزيمي ما باغيش ندخل ولكن ما عندي كي ندير هذا سي ان ريزيمي. شوف المهم اش قلنا الا عندي بوبينه واليمونتيزا بان كورون. شوف هنا عندي دول ولي عندي شوف انا غنحط لكم هادشي هنا فين غنمسح هاد البارتي. شوف قلت لكم الا عندي بوبين parcouru par un courant alternatif I de T. Automatiquement, il y aura création d'un champ B. نعطيكم واحد الفونكسيونمون بسيط ان champ B. هاد لو champ B اشنو كيلقى
كيلقى هاد لي سيكسيون ديال البوبيناج كيضرب في اس ملي كيضرب في سيكسيون كيعطيك ان فلو صافي. يلا هاد البوبيناج عندي هنايا ولا لا؟ البوبيناج باش اليمونتيتا بان كورون بريمير شوف كومبلكس يعني راه التيرناتيف ملي كنقول لك اي ان راه بحال كتبت لك اي ان دو تي راه اما تعبر عليها بالدومين طومبوريل اما تعبر عليها بالكومبلكس سيتادير غيتكريا لي هنايا ان شون بي ان غيتكريا لي هنايا شوف دابا تبع معايا اش غيوقع هادشي اللي غيوقع عجيب جدا شوف غيتكريا لي هنايا ان شون بي ان ياك تخي بيان هاد لو شون بي ان شنو غيلقى هاد لي سيكسيون هادو يعني غيلقى اش غيلقى لا سيكسيون تاع البريمير اس 1 غيتكريا لي ان فلو في 1 يعني اشنو تكريا شوف ملي شديت البريمير دو ترانسفورماتور وبرونشيتو مع الريزو j'ai créé au niveau ديال البريمير ان فلو بريمير في 1 شنو في 1 هو B1 fois S1 B1 هو vecteur champ magnétique créé au primaire par la bobine par l'enroulement primaire و S1 هي الفيكتور سيكسيون ديال لي سبير ديال البوبيناج بريمير او بيان ديال l'enroulement primaire. دابا هاد لو فلو في 1 اش كيدير هاد لو فلو في 1 هنا كيجي السيرك لو رول تاع السيركل مانيتيك هاد لو سيركل مانيتيك هو اللي كيخليه كيوري الطريق ملي يدوز هاد في 1 راه بحال واحد لا كونتيتي هاد في 1 كيبدا يتحرك طان غريبه هاد في 1 اللي تكريا هنايا هاد في 1 اللي تكريا هنا بالويبر هاد في 1 هاد لو فلو الكترومagnétique كريي او نيفو ديال البريمير كيبدا يتحرك كيبدا يسيركول شكون اللي كيكاناليزي شكون اللي كياشوميني ليا هو هاد السيركل مانيتيك هو اللي كيوري الطريق كيبقى غادي طران حتى كيوصل ليا لشي سكوندير تاقين دونك اش غيوصل هنايا واش غيوصل في 1 لا في الطريق مالوغوزمون غيضيعوا لي سكون ابيل لي فلو دو فويت غيضيعوا شي حاجه غتضيع ضروري علاش لان هادشي ماشي بارفي غير دونك اش غيوصل عندي هنايا غتوصل عندي في 2 يعني شنو في 1 هو داكشي اللي ضاع زائد داكشي اللي بقى ها علاقه اخرى عاوتاني شوف لو فلو بريمير ياك هو لو فلو دو فويت زائد لو فلو ريستون اللي هو لو فلو سكوندير راه هاد لو فلو دو فويت هو اللي عنده علاقه بلي بيرت فير هذا راه كل ما كان لو فلو دو فويت كبير كل ما كان لي بيرت فير كبار كل ما كان لو روندومون عيان عرفت واش كتكتب في هذا الفيديو ولا لا مي معدي ما ندير هذا هو لا لا يلاه المهم دابا قلنا هنا تكريه في 1 ضاعوا لي فلو دو فويت بقات لي هنا في 2 شنو هي في 2 في 2 راه هي B2 S2 ياك فوالا كاين واحد لا لوا اش كيقول لك واحد لا لوا دو مسيو لانز اش كيقول لك لانز واش كيقول لك ما عرفتش واش غنمسح دابا نمسح هاد لابارتي دونك دابا لو سيركو مانيتيك شنو الدور ديالو شنو هو الرول ديالو il a canalisé le flux électromagnétique créé au primaire il a acheminé le flux électromagnétique créé au primaire دونك جيفاس هاد العجب كامل ياك وغادي نخدم لكم واحد اللعيبه جديده الوغ لا لوا دو لانز لا لوا دو مسيو لانز اش كيقول لي لانز كيقول لي لو فلو كيقول لي شوف كيقول لي راه شوف هاد لو فلو هذا راه لي فاريابل راه واخا كتبت لك في 2 راه نورمالمون في 2 دو تي حيت هاد لو كورون لي فاريابل هاد في 1 راه حتى هي في 1 دو تي وهاد لو فلو دو فويت حتى هو في دو فويت دو تي راه كلشي فاريابل كلشي فاريابل لانز اش كيقول لك او دو تي اش كتسمى هادي لا فورس كونتر الكتروموتريس ايغال موان ديريفي ديال الفلو دو فويت سور دي تي هاد لا لوا دو لانز كيقول لك الا عندك لا فارياسيون ديال الفلو او كور دو طون تعطيك اون فورس كونتر الكتروموتريس فورس كونتر الكتروموتريس وانا شوف معايا في السكوندير شنو عندي ان فلو في 2 يعني الا في السكوندير عندي ان فلو في 2 راه غتكريا ليا واحد او 2 ياك هاد او 2 فيها غتكريا ليا هنا ما غتكرياش هنا غتكريا في هاد البلاصه هادي هنا غتكريا ليا او 2 في هاد البلاصه هادي هنا il y aura création ديال او 2 كومبلكس انا سميتها او 2 دو تي ولكن بلا نوطاسيون كومبلكس غنسميها او 2 صافي راه هاد او 2 هي ايدو زيرو راه هاد او 2 هي اللي كنا كنسميوها ايدو زيرو راه هاد او 2 ها هي شوف هاد او 2 كومبلكس لا فالور افيكاس راه هي ايدو زيرو هاد ايدو زيرو اش كيوقع كيمشيو من هنايا لي الشيت دو طونسيون دلتا اي 2
وكتبقى لي اي دو نومينال. دونك هاش كتلاحظوا معايا وكيبان واحد الكورون اي دو نومينال، يعني اش وقع بحال قلتي البويسونس دو حولناه من البريمير للسكوندير. متفقين؟ دونك هنا كتكون عندي او 2 اللي هي او دو زيرو، كيمشيو كيضيعوا ليا سكون ابيل لي شوت دو طونسيون اللي غنسميهم دلتا اي 2 وكتبقى ليا اي دو نومينال. دونك اليمونتينا هذا اليمونتات هذا، ولكن هاد اي دو نومينال ماشي هي اي ان نومينال، بيناتهم